السلام عليكم. الكل يقول لك يا دكتور أعطينا وصفة ومصلى على سيدنا محمد للكحة. يا دكتور عنا كحة قوية، يا دكتور عنا فلونزا، يا دكتور عنا سلعة. دخيلك يا دكتور محتاجين وصفة جميلة، ومحتاجين أقوى وصفة اللي تدعم المناعة، ومحتاجين وصفة اللي بتحتوي على فيتامين سي. دكتور محتاجين وصفة دائما نحافظ على اللوز، ومن لوز الالتهاب. صديقي العزيز، بتجيب شكهة ليمون وشكهة برتقال، وبتجيب معلقة من العسل، وبتجيب شكهتين زنجبيل، وفي نفس الوقت بتدير الماء الساخن عليه لمدة 10 دقائق، وبعد هيك بتشرب كوب الصبح لمدة 10 أيام. في نفس الوقت عززت المناعة، وفي نفس الوقت بعدت الفيروسات عن جسمك. شكرا للجميع، أتمنى لكم مساعدة، أتمنى لكم أيام جميلة. الحمد لله على السلامة للجميع.